السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي راك داير؟ اه. Ça va شويه؟ والله الحمد لله. بصح الدخان مضر بالصحه صاحبي. اه لا غالب. هاي لك تحب. في الجزائر كون ما تكميش تهبل. صاحبي سقسي كيفاش بديت في قصه تاع هذا تاع الدخان؟ وين بديتها؟ Quelle année؟ كيفاش بانت لك تروح تكمل؟ بديتها 2015 2016. شحال كان في عمرك؟ نقرا في ال CEM كان في يعني كنت صغير، كنت عاد mineur. كنت صغير وكان في عمري 15. على بالك باللي هادي هنا راك تدور في صحتك وراك تدور في روحك. شبي دير تعلمناه صغار، ان شاء الله نحبس. يعني المجموعه اللي كنت تدور بها هي اللي رداتك كيما. اه كنت نسكن في quartier populaire، cité ميمون. انا تاني نسكن quartier populaire و quartier خوتي ما يرحمش ولا الحمد لله. عيسى تيدير تصوفيج en personne. صح، est-ce que تتعاطى مخدرات بكل صراحه؟ خطره خطره خطره. بس على بالك باللي هاد المخدرات يعني في هذيك اللحظه يعطيك السعاده، شغل موراها ادمان كي تدخل في الادمان كيما انا. تولي تحتاج دراهم، قادر تروح تخون، قادر تدي لداركم الدراهم. اسمعني شباب، نقول لك كيما انا خدام نخدم journée يا درا، انا خدام في يدين بسبب المخدرات. شحال عندك l'âge دركا؟ عندي 20. 20، normalement راك في عز، راك عاد باغي بادي في الشباب تاعك. راني مضيع روحي، سنية طاحوا. شي تقول les jeunes ولا الصغار هادو اللي هم باغيين يدخلوا هاد الافه، شي تقول لهم من هذا المنبر؟ خطيكم، والله خطيكم. Les jeunes اللي راهم طالعين عاد صغار 15 16، والله غادي تحصل فيها، غادي تدخل في حيط. Est-ce que عندك خدمه؟ Est-ce que عندك diplôme؟ Est-ce que احكي لنا شحال. نخدم في بيتزيريا. تخدم بيتزاريا؟ عندي بيتزاريو. بيتزاريو. اه. تخدم غايه؟ اروح عندي normalement تعرف حانوت cité ميمون عند الرحاب. هيا خوتي غادي نطلع نديرو فيها حشا شباب اليوم على gratuit من عندي. مرحبا والله. يا درا خوتي انت غير اللي يعشوني يا درا. كيفاش بانت لك تدخل في ال métier تاع بيتزاريو؟ شوف، الاولى انا درت ديبلوم تاع tôlier، خدمت tôlier وهاد العام في رمضان كرهته. علاه كرهت؟ الوسخ، العياط، دراهم ما كانش، كنت عاد apprenti. بصح لازم نصبروا. اه صبرت بزاف بصح خدمه ما خرجتنيش. المعيشه في الجزائر بالخدمه اللي راك بها est-ce que تقد تعيش؟ تعيش اللي دخلها في النهار تاكلها مع الغلا وكاع، راك فاهم، ما تقدكش كاع. Est-ce que راك تخمم؟ Surtout كيما انا consommer نكمي وكاع، ما تخرجكش كاع. شنو راك تخمم منا لقدام؟ حل حانوت خويا. غير هنا في الجزائر؟ غير هنا في الجزائر بال métier تاعي، ان شاء الله يفتح علينا ربي. ان شاء الله. غادي نطرح عليك بعض الاسئله، شايف les vidéos تاعي؟ غادي نسقسيك سؤال ديني. سقسيني. اعطيني الكتب السماويه. كتب سماوية، ثم هنا دخلت لي في الدين وقيتني هنا، قيتني، ما نهضر لكش دي صوالح. كيفاه؟ ما فهمتش. ما نقدش نهضر لك دي صوالح. صح، تقدر تعطيني اركان الايمان ساهلين ولا اركان الاسلام؟ واحدة راني فيهم. شغل راني في ماشي في moment، ما نقدش نهضر لك في دي صوالح parce que راني Est-ce que راك داير حاجة تصلي؟ خاطئة. راني نصلي ونقطع، طلبوا لي ربي يهديني. ان شاء الله خوتي ادعوا له، ان شاء الله ربي يثبته في صلاته. آه نصلي ونقطع. بصح علاه كي سقسيتك سؤال تاع دين راك تهرب؟ غير بيني فهم المجتمع تاعنا اي واحد سقسو سؤال تاع دين ما يتهرب. نبغيش نهضر لك في دي صوالح، قادر بصح هذا الدين تاعنا، لازم حنا نشجعوا الناس باش قادر نفلطها، راك فاك تشوف les commentaires وكاع، وما ما نبغيش نهضر في دي صوالح. هي normalement الانسان لازم يتعلم الواعره. شوف، الواعره كيما ماشي كيما ما تعرفش، واعره ماشي كيما تعرفش. ما تتعلمش. واعره كيما تبغيش تتعلم. وما ماشي question تما تبغيش تتعلم ولا انا ما نهضرش في دي صوالح، ما نهضرش في دي صوالح. صح، تقد تختم لنا الفيديو بايه قرانيه؟ آه. راك مسلم، راك مسلم، راك مسلم. ما vraiment ما بغيتش نهضر في السؤال، صاي فهمتني علاه. غادي دوكا نسقسيك اسئله فيما يخص الفن في ولايه سيدي بلعباس. اعطيني خمسه ممثلين من ولايه سيدي بلعباس. يسكنوا زادوا في بلعباس ولا يسكنوا في بلعباس؟ من ولايه سيدي بلعباس. شو؟ ابناء ولايه سيدي بلعباس ممثلين. ممثلين. كاين بزاف. كاين قادر جيريو، شكون ثاني ممثل؟ صح حازم، صح زيد في معسكر، ساكن في بلعباس الله يرحمه. هو من ولايه وهران. هو زايد في معسكر. واه. من وهران بلعباس مخلط على الغرب. واه. شكون ثاني يا ربي عباسي تاع دروك نهضرهم لك؟ تاع دركا ولا قدام كيما تبغي. ممثلين، شكون كاين ممثل؟ صح، غادي نعطيك في الفنانين تاع الراي. أوه. اعطيني خمسه فنانين. تاع راي. تاع راي تاع دروك. تاع راي. شو كاين محمد بوسماحة، كاين شاب سيسيو، كاين هدى كريستال. كاين هدى كريستال من ولاية سيدي بلعباس. من بلعباس normal. خوتي انا والله ما على من بالي. بلعباس هدى كريستال. كاين صح ايماد كريستال ثاني. الخامس. كريستال راها بزاف خوتي. الكريستال يخطوك منهم الكريستال. هيا زيد كمل. شكون ثاني؟ قلنا واحد. تاع بكري. وراه معانا نادر. السلام عليكم نادر. نادر. ادريسي العباسي. ما كرهتوش. نادر صاحبي بكل صراحة انت كوميديا صاحبي. دركا ضحك المشاهد. عطينا حاجة. ضحكني. صعب بكيني. اه ضحكني ولا بكيني؟ انت شو دير؟ انت شو تخدم؟ انا سقسي. اي سقسيني. سقسيك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة من الله. اي ولاية؟ سيدي بلعباس. اكد لي على السلام عليكم من اي ولاية؟ كي راك داير صاحبي؟ لاباس. ضحكني اخي. الله يحفظك نادر، الله يسهل. كان بين ختم الفيديو شتمد نصيحة للشباب ولاي واحد جزائري. شو النصيحة تاعي؟ خطوكم من ال milieu، راكم تعرفوا ال milieu شافي بكل انواع الدخان، milieu زطلة، اصدقاء السوء كما قال لك، الجماعة اللي تشوف فيها ال louche، خيانة ويقولوا لك نخاونوا ومنا نزطلوا رو نسهروا، غير فوتهم هادو غير سكيفيهم. شوف واحد صاحب واحد، شو هي العمدة على الصحبة، صاحب واحد artiste قراي خاطيه المشاكل كما قلت، يدخل بكري للدار وهذا مكان. هيا خوتي نطلبوا لكم، نتمنوا لكم النجاح، وماذا بي النصيحة تكون وصلت ليكم. هيا سلام خوتي.